السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مطبخ وأسرار أم يوسف. قبل ما نبداو الوصفة تاع اليوم الرائعة نصلوا على نبينا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم جيتكم بوصفة الكعك تاع الغرب تاع الجدود، يجي قطن قطن قطن، يجي ريشة وريحته تخرج لكم حتى لبرا وتاكلوا نتوما وليداتكم وجيرانكم. وحبيت ندير dédicace لخويا واختي يبغوا الكعك في الغربة، يعني تحية ليكم خويا واختي لكم تفرجوا فيا، ونقول لكم ان شاء الله تجوا عندي وندير لكم الكعك وتشربوا به القهوة معايا. تبعوا خياتي ولا متتبعاتي الوصفة حتى الاخير باش يخرج لكم كيما تاعي مفشفش وشباب، وشاركت معاكم الوصفة بكل مصداقية. بسم الله نبداو المقادير على بركة الله. عندنا كاس حليب هنايا، دوك نقول لكم اش ديروا. نبداو كاس حليب دافي، وزني بالكاس تاعك تاع ليموناد، كاس حليب دافي وكاس ما دافي. وهنا راني دايرة ملعقة كبيرة تاع خمارة تاع الخبز مع شوية حليب ومغرفه تاع السكر هكا باش تتفاعل لي باش نزيدوها. ها هي. وبالنسبة للحبوب حنا شنديرو فيها، عندنا نديرو فيها الكعك يعني تاع الغرب، يجي قلت لكم فيه بنه spéciale، فيه التوابل، يعني هاد الحبوب تاع الاعشاب. غادي ندير حبه حلاوة اليانسون، ما كاش اللي ما يعرفهاش، نديرها حب. وهذه حب زريعه البسباس، زريعه البسباس ما غاديش نديرها حب parce que الحبة تاعها حنا تاع بكري يقولوا لها النافع، النافع ولا زريعه البسباس، ما غاديش نديرها حبه parce que الحبة تاعها كبيرة يسيبوها الاولاد يعني يقلعوها لي. شوفوا طحنتها، عندي ملعقة كبيرة تاع نافع او زريعه البسباس. تحتاجوا زوج خميره تاع الكاطو ومغرف فانيليا والمزهر، زيدوه مع كي تتفاعل لكم الخميره مع الحليب. هنايا انا عندي هذا l'extrait تاع المزهر، ها هو يجيكم هذا الكعك يجي شباب فيه بنه المزهر كي يكون يطيب الله الله. كاين اللي ما يديرش فيه المزهر. عندي وصفه واحدة اخرى يجي فيها واحد الحبوب، انا ما غاديش ندير فيها اليوم، ما رايش عنديها. نزيدو فيها المزهر، دوك نزيد فيها شوية ماء parce que المزهر هذاك extrait. قلت لكم نزيدو حاجة واحدة اخرى حنايا يقولوا لها الشنان. الشنان اليوم ما غاديش نديره، غادي اكتفي بهادو. وفي دارنا حنا مداري نديرو يكون عندنا ال zeste تاع الليمون ولا تاع البرتقال يجي ما شاء الله. انا اليوم غادي ندير فانيليا parce que ما راش عندي ال zeste. وعندي في كاس حليب وكاس ماء نزيدو البيض. عندي زوج حبات بيض، انا راني مخلطتهم مع كاس سكر، مانيش باغية نديره حلو بزاف. الا تبغي الكاطو تاعك ولا الكعك يجي حلو ديري كاس ونص سكر. هذا كنت باغية ندير به وصفه عليها، راه مخلط البيض مع السكر ومن بعد بطلت، ايا قلت ندير به الكعك. عندك زوج بيضات، دوك نكتب لكم ان شاء الله الوصفة في اول تعليق، تصيبوها في اول تعليق. زوج بيضات وكاس سكر راني مخلطتهم هنا، ونص ملعقة تاع الملح ما تنساوهاش. voilà نزيدو كاس تاع الزيت، دوك نزيده معاكم. نديرو هذاك البيض مع السكر، دوك نخلطه ونولي معاكم. شوفوا تفاعلت الخميره تاعي مع السكر وملعقه سكر وخميره الخبز ملعقة، وزدت لها الزيت تاع المزهر وزدت لها شوية ماء. نديروه هنايا في الخليط، نخلطوهم. راني درت ملعقة صغيرة تاع ينسون، ملعقة صغيرة ولا نص ملعقة، ما تكثروش. بغيتو ديروها مطحونه ديروها، انا نبغيها هكا حب حب تجي شابه في الكعك. وهذه النافع ولا زريعه البسباس درت. ملعقة يعني ولا ملعقة ونصف تاع القهوة، نخلطهم. هذا الكعك يجيكم شباب ما شاء الله، هذا كيما البريوش، حنا نقولوا له الكعك في الغرب. نزيدو كاس نتاع الزيت، voilà. نبداو نضيفو في الفرينة. زدت الملعقه تاع الفانيليا ما تنساوهاش، ولا عندكم ال zeste تاع ال citron ولا تاع التشينا زيدوه. شوفوا هذا الكعك déjà راني نخدم فيه وريحته راهي تطلع لي في نيفي، وين تحارة طيبوه تعرفوا ريحته، obligé عليكم تمدوا الجيرانكم حبات parce que يخرج حتى للبرا ما شاء الله. تاع بكري يعني كانوا يتبادلوا الكاطوات، يتبادلوا والله. voilà نبقاو نلمو. شوفوا بديت نلم في العجينة تاعي غير بشوية، ديروا الفرينة غير بشوية باش ما تغبنكمش، هكا بالمغرفه بالمغرفه، وبداو تلموا حبه حبه عليكم، ما تتقلقوا ما يعني هاد الصوالح les gâteaux، هاد المطبخ اللي قلاه يعني الراحة، واللي قلاه راحة النفس، واللي قلاه باش تخدمي ديك الحاجة من قلبك. قلعي كاع الغضب، قلعي كاع الاخر من راسك، ونقول لك حبيبتي هذه الدنيا ما فيها والو والو، ما ندو والو معانا، ندو غير اعمالنا والخير ولساننا الحلو، هذا مكان. شوفوا راني نلم فيها غير بشوية، وهادوك الحبوب اللي درناهم هادوك ملاح خياتي، فيهم منفعه كبيرة. هذا هو الفرق بين الكعك تاع الغرب والبريوش هذاك اللي نديروه، يعني يجي فيه هادوك يجي فيه منفعه. الكعك على لابغات فيه السكر وفيه بصح تنجمي تعوضي السكر بالسكر الطبيعي وكاع، صدقوني هادوك الحبوب يجوا يعني ينفعوكم في جسمكم، يجي مفيد ما يضركش العجين في مصرانك كي ديري فيه هادوك الحبوب. هذه هي المنفعة تاع الكعك. voilà شوفوا العجينة تاعي راهي خليتها طرية، خبطوها هكا شوية واحد 3 minutes ولا 2 minutes. انا غير سارعت الفيديو خياتي باش ما يجيكمش ثقيل ويعني كبير وتكرهوا. نغطوه شوية ومن بعد شوفوا ما وريتكمش هذه اللقطة، normalement قبل ديروا شوية زيت في يديكم وشوفوا بداو تخبطوا ديك العجينة شوية هكا فوق الطابله، ماشي تدلكوها mais تملسوها غير شوية. ها راني درتها تخمر، voilà درتها تخمر واحد الربع ساعة هكا. شوفوا كي طلعت، كي تطلع لكم كاع العجينة تشوفوها تغونفلات وريحت bien، كسروا لها الخمير غير هكا ماشي تدلكوه، غير هكا تكسروا لها وتقطعوا هكا حرابيش كيما راني ندير انايا. والحبه على حساب نتوما شا تبغوا، تبغوا كبيرة تبغوا صغيرة كيما تبغوا ديروا. انايا درت النص كبير والنص صغير في طوع الاولاد باش ما يدوش حبه ويفزدوها، يعني تجيكم كمية لاباس بها. اللي بغات تديس للعيد الكبير ان شاء الله يدخل علينا غير في الخير، ضعف الكمية، النص كوليه انتي وليداتك شربي به قهوة، والنص دسيه في ال congélateur يقعد عادي normal، بصح دسيه جديدة ماشي حتى يصبح. هذا الكعك صدقوني تنمو يجي شباب وخفيف. غدوه من داك انا راني نتقهوى به ما شاء الله شحال من يوم، صدقوني ديروا فيه علبة يعني مغلقة يعني هكا تتبلع مليح، وكل يوم تجبدوا كولو يقعد لكم طري وشباب. voilà شوفوا والعجينه كي تكونوا هكا تحلوا فيها كي الحربوش هكا ما تضغطوش عليها، غير هكا قد ما تسرح لكم. attention تدركوا عليها بزاف ولا ترقوا العجينة بزاف ما يجيكمش شباب. هذا الكعك صار له كي البريوش، لازم يجي مفخفخ ومنتفخ. شوفوا كيفاش راني ندير الطريقة. شوفوا قربت لكم عن قرب باش تشوفوا. شوفوا ما تملسوهش بزاف، ما تدركوش على العجينة باش ما تهبطولهاش هذاك الخمور تاعها، غير ملسوها. وراني نقطع فيها هكا، انا نموت على هذه الطريقة تاع بكري. بغيتيه ديريه simple ما ديريلاش هاد الشروط، ما ديريلاش، انا نبغيه كيما هكا الكعك. شوفوا تقبضي القنت مع القنت وتدركي عليها بصباعك. حنا في دارنا تاع بكري يعني العفسة يديروا بالحربوش بالمفتاح. اساي ديريه متساوي. بسم الله. نكمل انا خياتي كاع la quantité، مازال باقي لي العجين، ونديرو هذا يخمر. كي يخمر نوريه لكم ونديرو له البيض ويتوم الفوق. بقاو معايا. شوفوا باش نطلي انا الكعك تاعي ندير حبه بيض، مغرف كبيرة تاع حليب، ندير شوية تاع la vanille، راهي نتباع واحد la vanille بالعطر تاع المزهر، ديروه الا عندكم احسن. انا ندير شوية la vanille باش ريحه البيض هذيك ما توليش تطلق في الكعك يكون يطيب. وندير قطرات تاع مازهر. ما عندكمش هذا l'extrait ديروا مازهر normal قطرات. ونطلو الكعك تاعنا، تجي واحد الريحة تولي تخرج لكم حتى لبرا. شوفوا الكعك تاعنا وخمر، تخلوه حتى يتغونفلا. نديروا له هذاك الخليط تاع البيض مع المازهر والفانيليا والحليب، ونديروه يطيب. كي تدخلوه الفرن، لا عندكم تاع المروحة ديروه في الوسط normal. اللي عندها four encastré هذاك ما شاء الله، واللي ما عندهاش cuisinière ولا هذوك طلعوه شوية، ما تهودوهش الكعك باش يطيب يتغونفلا وما ينحرق لكمش. Voilà. شوفوا وحدين ندير لهم السكر من الفوق، وحدين ندير لهم الجنجلان، هذا الجنجلان سمسم، لكم الاختيار. شوفوا نتوما شنو تبغوا. وندير شوفوا طيبوه، اللي ما يعرفوش الكعك كيما صحاب الشرق وكاع طيبوه كيما البريوش، هذا يجي كيما البريوش كيما موالف طيبوا البريوش. نديروه يطيب. شوفوا هاد الحبات كملتهم انايا، درتهم صغيورين للاطفال باش ما يخسروليش حبه كبيرة، درت لهم حبات صغار. نطيبوه ونوري لكم كيفاش يطيب. شوفوا خياتي انا ما عنديش ال four هذاك تاع المروحة، عندي cuisinière normale، وتحرق تاعي طلعته الفوق باش يطيب بعقله وينتفخ وما ينحرقليش من تحت. هو الكعك تاعنا راني قلعته من ال four، شوفوا كي جا ما شاء الله، يجي منتفخ وشباب كيما البريوش. شوفوا خياتي الكعك تاعي كيفاش جا، هذا تاع السكر وهذا تاع السمسم ولا الجلجلان. شوفوا كيفاه يجي، شوف يجي قطني ما شاء الله، يجي خفيف كي القطن. شوفوا كيفاه يجي كي البريوش. انا كبرت الحبة وقلت لكم الصغار درتهم للاولاد. شوفوا خياتي، شوف المصداقية، صدقوني راني شارك معاكم كل الاسرار، ربي راه شاهد. ولا بغيتو ديروه للعيد دوبلو la dose باش يجيكم بزاف، ولا صغروا الحبة يجي ما شاء الله. دوك نوريكم الاخر كيفاش طاب، parce que الثاني راه عاد يطيب. شوفوا هذا هو الكعك تاعنا تاع الغرب، شوفوا كيفاش جا. انا حمرته هكا، اللي ما يبغيهش احمر ينقص الحموره. هذا مازال سخون، شوف هذا التالي درتو صغير هكا بالسكر للاولاد باش يدو حبه هكا. شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. شوف هذا مازال حامي، نشعل لكم شوف ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، الكعك تاع الغرب هذا هو. ما تنساونيش خياتي بال j'aime و commentaire حلو، والسلام.